وغلقت الأبواب وقالت هيت لك، وهمت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. بتلك الآيات اختصر القرآن الكريم المشهد في الغرفة التي جمعت النبي يوسف عليه السلام بزليخة زوجة العزيز التي راودته عن نفسه، ولكن لا أحد يعرف التفاصيل الدقيقة لما جرى في تلك الخلوة، وكيف هم يوسف بزليخة، وهل أوشك الأمر بالفعل إلى المجامعة، وما هو برهان ربه الذي رآه. هنا سنتحدث عن تفاصيل تلك الليلة وما دار من أحاديث بينهما وفقا للروايات التي نقلها الطبري في كتابه تاريخ الأمم والملوك، وليس كما جاء في المسلسلات والأفلام غير الدقيقة في الطرح والمجافية للحقائق التاريخية. يقول الطبري أن عزيز مصر الذي اشترى يوسف يدعى أطفير، وإنه ذهب بيوسف إلى منزله وقال لزوجته راعيل، وراعيل هو اسم زوجة عزيز مصر ولقبها زليخة. قال أطفير لراعيل: أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا فيكفينا إذا هو بلغ وفهم الأمور، أو نتخذه ولدا، وذلك لأن العزيز كان رجلا لا يأتي النساء، على الرغم من أن امرأته راعيل كانت حسناء ناعمة كما يصفها الطبري. فلما بلغ يوسف من السن أشده راودته راعيل عن نفسه وغلقت الأبواب عليه وقالت هيت لك. وينقل الطبري في التفاصيل أنها قالت له: يا يوسف ما أحسن شعرك، فرد عليها: هو أول ما ينتثر من جسدي. فقالت: يا يوسف وما أحسن عينيك، فرد: هي أول ما يسيل إلى الأرض من جسدي. فقالت: يا يوسف ما أحسن وجهك، فرد: هو للتراب يأكله. فلم تزل حتى أطمعته في نفسها وهمت به وهم بها، فدخلا البيت وغلقت الأبواب وذهب هو ليحل سراويله، فإذا هو بصورة أبيه يعقوب قائما في البيت وقد عض على إصبعه يقول: يا يوسف لا تواقعها، فإنما مثلك ما لم تواقعها مثل الطير في جو السماء لا يطاق، ومثلك إن واقعتها مثل الطير إذا ما توقع في الأرض لا يستطيع أن يدفع عن نفسه، ومثلك ما لم تواقعها مثل الثور الصعب الذي لا يعمل عليه، ومثلك إن واقعتها مثل الثور حين يموت فيدخل النمل في أصل قرنيه لا يستطيع أن يدفع عن نفسه. وهنا ربط يوسف سراويله وذهب ليخرج من الدار، فأدركت فأخذت بمؤخر قميصه من خلفه فخرقته حتى أخرجته منه، وسقط يوسف قرب الباب. ونقل الطبري رواية أخرى عن ابن عباس حين سئل ما معنى هم بها، فقال: وصل به الأمر إلى أنه حل الهميان وجلس منها مجلس الحائز، والهميان هو أشبه بالحزام يربط حول البطن لحفظ المال. ونقل آخرون عن ابن عباس كذلك أنها استلقت له وجلس بين رجليها ينزع ثيابه، فصرف الله تعالى عنه ما كان هم به من السوء بما رأى من البرهان الذي أراه الله. والبرهان كما قال بعضهم هو رؤيته لصورة أبيه يعقوب عاضا على إصبعه. وقال آخرون: بل نودي من جانب البيت: أتزني فتكون كالطير، وقع ريشه فذهب يطير ولا ريش له. وقال بعضهم: رأى في الحائط مكتوبا: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. فقام حين رأى برهان ربه هاربا يريد باب البيت فرارا مما أرادته منه، واتبعته راعيل فأدركته قبل خروجه من الباب فجذبته من قميصه من قبل ظهره فقدت قميصه، وألفى يوسف وراعيل سيدها وهو زوجها أطفير جالسا عند الباب مع ابن عم لراعيل. فلما رأتهما قالت: ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم، إنه راودني عن نفسي فدفعته عن نفسي فأبيت فشققت قميصه. قال يوسف: بل هي راودتني عن نفسي فأبيت وفررت منها فأدركتني فشقت قميصي. فقال ابن عمها: تبيان هذا في القميص، فإن كان القميص قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين، وإن كان القميص قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. فأتي بالقميص
القميص فوجده قد من دبر، قال إنه من كيدكن، إن كيدكن عظيم. يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. وقال آخرون إن الذي اقترح النظر في قضية القميص ليس ابن عمها، بل طفل أنطقه الله ليثبت براءة يوسف عليه السلام. أما عن سبب حبس يوسف رغم بيان براءته فيقول الطبري أن راعيل قالت لزوجها إن هذا العبد العبراني، وتقصد به يوسف، قد فضحني في الناس، يبرر لهم ويخبرهم أني راودته عن نفسه، بينما أقف أنا عاجزة لا أستطيع أن أبرر لنفسي، فأما أن تأذن لي فأخرج وأبرر، وأما أن تحبسه كما حبستني. وهنا قرر العزيز حبس يوسف عليه السلام 7 سنين.